I will fly. هلا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم مقطع جديد. انا موج حسان من قناة حسان وعائلته. اليوم رجعنا لكم تحدي جديد، هو تحدي يعرف الكلمة من الحرف. عبارة الفيديو عن انا راح انطي حسان حرف واقول له وين موجودة. يلا خلينا نبدأ. تابع الفيديو الاخر حتى تفتهمون. يلا مثلا نلعب حجر ورقة مقص ونشوف من اللي اول. حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. عفوا عفوا. يلا الكلمة من كم حرف؟ كم حرف؟ okay، بك اصلا. خمسة. كده. خمس حروف؟ ايه. شنو الحرف المساعد؟ ايه. هنا؟ ايه. ايه، مو قلت لك ايه اخر ايه، قصدي مو يلا. يعني وين يستخدم؟ بالشارع. بالشارع؟ ايه. باء. باء. انا نفسك ميت. انا نفسك ميت. سين. صار سمين. ليه صار سمين؟ تاء. تسعة. دائرية مدورة. تاء. سيارة. مكتبي على طول. على طول. سي سي ا سي ا ار سي ار اي سيارة. هي تسعة. ايه نفس مدور. انا بلعت كنت جوعان. طم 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 طم. ايوه. هسه اني بس عليه خط اخضر. اني يمكن بخت. من خمس حروف. يمكن من بخت. لا انا راح انطق الحرف. والشيء نستخدمه، يعني شلون نستخدمه بالحياة. شلون؟ شيء نستخدمه بس يعني مو ناكله، نستخدمه يعني شلون؟ شلون نستخدمه يعني بالشارع، بالبيت، بالسطح، يوميا بالبيت. يوميا بالبيت؟ كذا. يلا. طيب الحلقة. اعطيني اي حرف. اح. فيش مو. ابغى اغلط. والله يمكن عرفتها. والله. يمكن عرفت. أح وراها وراها أح. ها؟ يلا قول أي حرف. ت. ما عرفت؟ س و آ تا أح تاح. تاح. يلا. أر. أصلا هي كم من أح. أر. قلت اثنين، قلت مو أر. لا لا. يلا قول حرف. ت و آ تا أح تاح. شنو؟ مفتاح. صح. مفتاح. أنا قلت تاح تاح تاح. أوه أوف مفتاح مفتاح. تا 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 تا. أربعة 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 أربعة. شنو الحرف؟ إن. وين نستخدمه؟ نستخدمه بالبيت. فاء. اللي عرفتيه أقول هاي تقرأ الأذكار. باء. ليش تعطيني بقى يعني؟ سين. هذا يكتب. يلا توي خليه بالآخر واسكت. واو. او. او. يعني الكلمة مش كم حرف كان؟ أربعة. هي يعني قابل شنو؟ phone، تليفون. هي phone، تليفون، تاء. لا يعني جيم. الكلمة مكونة من أربعة، من خمسة حروف. ماكو، أنا ضيع. الخمسة والأربعة. لا فازت. جاتني مال اللعبة. ها؟ جاتني مال اللعبة مال التليفون رقي. كنت هي من أربع حروف. و Oh my god. با. بطة. وشي يستخدموه الأطفال. شي يستخدموه الأطفال؟ يعني هو صغير لو كبير؟ ماكو صغير لو كبير، الأطفال. شي يستخدموه الأطفال. قص. ما لا بعيد، انا اخلص. شيء يستخدمون الأطفال بالبر واجد. يستخدمون الأطفال. اف اف. ايه. تأكد؟ تأكد. Please man, please. Come on boy. شنو يا ربي؟ يلا. طن تلميح. بعض صغير. تحميل صغير. ماكو. تحميل؟ ماكو. يلا. وين حرف؟ شنو؟ نون. سنجل. ما عرفت شنو. يلا شنو الحرف؟ اقول عليك يا الله. يلا. عليك يا الله. الف. نحط المساعدة. لا. عليك يا الله، عليك يا الله. باء. ما هذا باء. عليك يا الله. ثاء. يعني بما بالسؤال. عليك يا الله. لعبة. هي اللعبة. ايه الفيديو؟ ماك مستحيل هاي. يلا وين انا اسوي؟ يلا كلمتك متكونة مش كم حرف؟ لا احسبها. أربعة. حرف المساعدة. ال. وين؟ ال. يلا. شنو يعني نستخدمه؟ هو حيوان. حيوان؟ ألف. ألف. جيم. ميم. بس هي ترهم جمال. لا هي كلمة. لأن هي حيوان. هي كلمة بالبال لازم. سين. What? باء. خسرت. شنو يا بالله؟ غزال. غزال. والله صح. غزال. جيب. غزال بلاء. شو رايك كل ساعة؟ الثاني. أنا كنت متكونة من 5 حروف. 5؟ خلاص إن شاء الله. كم ضيع حرف؟ راء. راء. شنو؟ راء. ايش؟ يعني شنو هو؟ نستخدمه بالبيت لو بالشارع؟ شيء يستخدموه الناس ال YouTuber. كاميرا. كاميرا. صح. لأول مرة. حطوا like من هاي أول مرة، حطوا لها like. سهلة، قلت إجابة سهلة، ربي خلاها سهلة. يلا. عندك كم حرف؟ أصلا أقول بسم الله. خمسة. خمسة؟ شنو الحرف المساعد؟ يه. كتب انكتب. شنو هو الحرف؟ ها؟ يلا هذا القمر. أصلا شنو هو الشيء؟ حيوان. 13 حرف حيوان. سكيت جوز خليه حصان. سين. ما ضحكت يعني غلط. باء. هم غلط. بين من بعده. ميم. ولا ما قلت. باء. والله شنو؟ زرافة. لا والله زرافة. وهنا أنا مو ألف، هنا تاء. تاء. هاي. بس على العموم ولا شيء صح، لأنه الحروف اللي ما موجودة بالزرافة. تعالي زيد 3 2. عشان الاثنين. أنا 3 ولا 2؟ حرف الواو. واو. وشي بالمدرسة نستخدمه. شي بالمدرسة؟ أيوه. صبورة. والله صح. صح. حطوا like. هسه حسان فات علي وللاسف انا خسرت. ما تبارك فيها. ماني حسبت. وهذا كان فيديو اليوم، شاركوا استمتعتوا وحبيتوا، لا تنسون ال like. bye bye.